السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هاد لا فيديو في احسن الاحوال. وإلا عجبكم كنتمنى ما تنسونيش من لي جيم ولي بارطاج وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد على قناتي. ان شاء الله اليوم غنهضروا على المكون ديال الحلبه، اللي كيف ما كيعرفوا الناس كاملين ان الحلبه عندها بزاف ديال الفوائد لا تعد ولا تحصى. وانا غنتكلم على واحد الفائده اللي صراحه اللي لقيت عليها الراحة بالنسبة كتعالج السعال بطريقة فعالة. كيف ما كنعرفوا الحلبة عندها بزاف ديال الفوائد. من بين هاد الفوائد انها كتعالج الكحة، سيرتو الكحة الا كانت عامرة. وبالنسبة للوليدات ولا بالنسبة للكبار ما كتخليهاش نهائيا، واخا تكون كحة خاوية ولا عامرة كتحيدها بصفة نهائية. بالنسبة للناس اللي ما كيقدروش كيكونوا عندهم وليدات صغار ما كيقدروش يخرجوا داك المخاط، بالنسبه هي راه كتساعد على ان داك المخاط كيخرج. وبالنسبه لك كان شي التهاب في الشعاب الهوائيه ما كتخليش. غير تبعوها واحد 5 ايام حتى 6 ايام تقريبا. بالنسبه للوليدات راس معلقه ولا من الليل لليل، يعني راه بكل صراحه كتعمر الصدر ما كتخليش داك البرد اللي كاين تما ما كتحيدو نهائيا. وبالنسبه للكحه كتعالجها، كتعالجها بطريقه شنقول لكم بطريقه فعاله. انا مجرباها وكنجربها حتى في ولدي. حتى هو كنعطيها لي الا كان صدرو عامر بالبرد ولا كان ضربو، الا كان جاتو شي كحه عامره كنعطيها لي ما كتخليهاش لي نهائيا. نهائيا كاع ما كناخذ لي كاع السيرو كاع. كيف ما كتشوفوا انا طحنتها ديما كنطحنها، راه غير بقات غير هاد شويه منها. مني كتسالي لي كنعاود نطحنها. بكل صراحه انا جيت نبارطاجيها مع الناس اللي عنده هذا المشكل وما ما كيقدرش كيقدروش وليداتهم ما كيقدروش يخرجوا داك المخاطره. بالنسبه لهاد الحلبه راه بكل صراحه راه معجزه فعاله في علاج السعال. هي راه عندها فوائد كثيره، راه بزاف فوائد ديالها بالنسبه للجهاز الهضمي وبالنسبه. ولكن انا غنهضر لكم اليوم غير على الكحبه لانني جربتها وبكل صراحة نفعتني بزاف ونفعتني مع ولدي. ديما كان كيضربو البرد وكنلقى مشكل معاه ما كيقدرش يخرج داك المخاط اللي كيكون عنده في صدرو. مني وليت كنعطيه الحلبة بكل صراحة كتسهل لي الامور بزاف، انه كيخرج داكشي اللي عنده في الصدر كيخرجو والكحبة ما كتبقاش. انا جربتها شخصيا في راسي. كنت مريضة بالكحبة ما بغاش تحيد ليا نهائيا. ومني بديت نتبع الحلبة يوميا تقريبا شي مدة 6 ايام 7 ايام هكاك تقريبا. حيدت ليا بطريقة مش نقول لكم بطريقة فعالة. تا ما توقفت ليا الكحبة، ما بقيتش كنكحب الحمد لله والشكر لله. داكشي علاش قلت نجي نشاركها مع الناس. لا ربما تعم الفائدة وشي حد يستعملها ويخليها لي في لي كومونتير. كنتمنى نكون فدتكم ان شاء الله في هذا الفيديو، والى فيديو لاحق ان شاء الله بحول الله.